بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. ये चार है। بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. آخر من سورة قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. ما شاء الله ما شاء الله. يعلم الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. سبحان الله. ما شاء الله. والله على كل شيء قدير. سبحان الله. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. ما شاء الله. وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. سبحان الله. ما شاء الله. ويحذركم الله نفسه. ما شاء الله. والله رؤوف بالعباد. أيدك الله يا شيخ. والله رؤوف بالعباد. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. ما شاء الله ما شاء الله. दिल खोल के दाद दो यार. दिल खोल के सारा दिल खोल के पढ़ सकते. नारे तकबीर. माशाल्लाह. खुश थी दबाओ. يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. ما شاء الله. والله على كل شيء
قدير يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ما شاء الله ويحذركم الله نفسه ما شاء الله والله رؤوف بالعباد ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد وإن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله لا تكفير ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله أيدك الله ويحذركم الله نفسه ما شاء الله سبحان الله والله رؤوف بالعباد ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله والله رؤوف بالعباد سبحان الله قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويحذركم الله نفسه رؤوف بالعباد وإن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله سبحان الله ما شاء الله يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم ما شاء الله ما شاء الله قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن
الله لا يحب الكافرين. سبحان الله. إن الله اصطفى آدم ما شاء الله ما شاء الله. اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ما شاء الله يا إن الله اصطفى آدم ونوحا. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله. जितनी दाद रे उतना चला बस खोलते बहुत ذرية والله سميع عليم. ما شاء الله. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. ما شاء الله. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى فلما رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. وإني سميتها فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها الله الله والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا ما شاء الله. وكفلها زكريا ما شاء الله. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. ما شاء الله. اشهد اشهد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت. ما شاء الله. نعرہ تکبیر. شان قرآن. ما شاء الله. جاتے بہت زور رنڈے اتار. وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. أيها الإنسان ما ضرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. قرآن کی عظمت کی خاطر اٹھے میرے بھائیوں. جزاک اللہ جزاک اللہ. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في عمرك. آمین. ما شاء الله. خوش بیٹھے میں سارے حضرات. ما شاء الله ما شاء الله. الذي خلقك فسواك فعدلك. ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما شاء الله ما شاء الله. ما ضرك
माशाल्लाह في أي صورة ما شاء ركبك صدق الله